ካብ ኣዘስቲ ሰራዊት ትግራይ ሓደ ዝኾነ ጀነራል መንግስቲ ፌደራል ብምጥንቃቅ ቅድሚ ክረምቲ ኩናት ክንከፍትና ምባሉ ተሰሚዖም ኣሜሪካ በትግራይ ከቢድ ሓደጋ ከም ዘንጸላሎ ፍሊጣ ግዛው መምሕዳር በሓይል ወይ ብምፍራሕ ንምእላይ ዝግበር ፈተነ ማሓንቆ ፕሪቶሪያ ክብል ጂኤስቲኤስ ኣፍሊጦላ ብይን ሞት ተጋሩ ስደተኛታት ኣብ ስዑድ ዓረብ ንታሪኽናን ውዕለታናን ዘይምጥን ክትብል ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስትያን ትግራይ ገሊጻ ሰላም ጣና ሃበልና ቤተሰብ ኩሉ ሚድያ ንሰዓት ዝሓዝናዮም ሓበሬታታት ብቀንዲ ነጥብታት فلمناهم نسنا مكتتالكم بخبر بمعدام نعب زرزرة مبيلنا بين موت تجار سدتنياتات بسعود عرب نتاريخنا وعلتانا زي متن كتب القدس سينودوس أورثودوكس تواهد بيت كريستيان تجرا جلسة همان رايس وش بعشرين شمنتن مازع عشرين شدوشن أبزو تاب مس حاشش بستة حزق جبنات بوحدو سسان حمشة ليشيبيان سدتنياتات نايموت فرد توهاي بوم أبعزيز شعل كنتات كم دركب فليتونيري سب سلطان سعود عرب بعشرين حد مازع عشرين شدوشن سلسة كالو تيشيبيان رو كم بزغتلون تتبع بحبر وتم سلسة تيشيبيان كابتي كاب عشرين كساب عشرين كلتن أبي تجري استخير الدماء وكينات حد زهادم وسدتنياتات مخانم قليت أميام نهوتهم نمدحان سرح نمدلاين دماء بجماعة بحر عدنا بيلوم نيمن بمقرات نبي سعود عرب كم زاتو يفلتهم نبي سعود عرب باستفلالي مخنيات نسرح بسدة زهاد تولرتي حبيشة دكنا بتهاجر من قصو سانس معزلو أبي الدابا بمحنقتنا يموت فردي عزيز حزن تجواري بلد قدس سينودوس أورثودوكس تواهد بيت كريستيان تجري بوغنا دك سبات أبزا مدري كنبرو فقاد أملاخيو كون عفردي بنقصات كدانا يدما محدراويو منقص سعود عرب نلعل حمشة ميت زخونة تولر تحاويشها تقارن كالوتنا بالدعوة بيين محنقتي موت زبينو يسبا ونتي كتب الكونينا حبشة سب وعلت سعود عرب يوم صعبتي محمد كاب تشفشاف قريش كدحنا هاديمام بسدتنا بمدرة تقراي متيوم نقص أخصو من هزب تقراين جن بسلام كنبرو فقيدهم لهم انبر بري أعاص أولا من أب الدعوة حبشة كنبرو تفقيد لهم انبر أي سغل ومن صريحهم كنبرو ترستي امبر اي سادد ومن سباونتهم تخبير لهم نور امبر اي حنق ومن منقص سعود عرب نزي عبي سناي وعلتني حبشا كذكر انداتقبو نسرح علشان ابي سعود عرب نستسددو دقنا ابي داباي بمحنق تموت بيسباو كفردم زحزني بمال منقص سعود عرب ابها غور زيغاتات سريحهم كنبرو فقادو كو انتخنم نوتهم بيسباونت عبد داباي كحنقون موت زفردو محبشا دقنا جن فردو سباونت زتلابس كون نفردو مليسو كريوم دقنا نبعدهم كملسوم زفردي سقله تعداباي نسباونت زتحاسس لزخونه محبرسب عالمون قلاحتا كجبرلو بيت صحفت قدس سينودوس أورثودوكس تواهد بيت كريستيان تجراي صاوعي تقرب بمفال بيت صحفت قدس سينودوس أورثودوكس تواهد بيت كريستيان تجراي طلابي علام سعود عرب مسرت او قب مسرح زي تختلو كيدتات فرد سعيبو زي قونت او قبنات زفتهم سدتنيا نموت مفردا بمسلاتو من هيوتو من عميق شللتنت زنصبارق كتبل اب هيمان رايسوچ لعلويتي تمراماريت مسلات سدتنياتا زخونت ناديا هاردمان غليصا نيرام قصيلا مشارخت السعود عرب بوانو بهص طالقا كاتو يغبايلام هيمان رايسوچ بزعبا غداي سلسا بزوبا اسيرا بمداغوني خامش مشايت تاسور سبات تملكيتو مسلس حبريتا زلوم منچتات قال محتته كايديم سعود عرب نغوس سالمان بن عبد العزيز ب23 طري 2015 نغوس سلطان كاب زخونن نود محمد بن سالمان دما ب21 سنه 2017 لول زوديلو كاب زيشومن ندحر لعلي 2007 بموت قصيعلام سمز سعود عرب نتي اب لعلي اثيوبيان سدتنياتا زفصم زلو ناي موت فردي بقلطف كسرزن كلهم قدات مس عالم لخو حقتات بزسمع معقبا كفصمن كجمجمن صوعيم منابرم كم حيشو زمني با ماي تشحز قصر اثيوبيان اب سعود عرب ناسرح كم زلو يفلت صبصاب هيمان رايسوچ كم زملاختهم اب قربوانا بسمير ኢትዮጵያ ማለቱን ኣብ ትግራይ በስተኻይደ አረመናዊ ዕጥቃው ግጭት ሓዊሱ ብዙሓት ካብ ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ዝፈጸም ከቢድ መጋሰባዊ ምስላት ዝሃደሙ እዮም ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያን ኣብ ስዑድ ዓረብ ዝርከቡ ወኪላቱን ብህጹጽ ምስ መዛንኡ ስዑድ ዓረብ ጣልቃ በመታው እንተወሓደ ዜጋታቶም ቁልጥፍ ቆንሰላዊ ሓገዝ ከም ዝረኽቡ ከረጋግጹ ከም ዝግባእ እውን ተጣበቕቲ ሰብኣዊ ምስላት ይሓተሎም
ግዛው መምሕዳር በኃይል ወይ በመፍራሕ ንምእላይ ዝግበር ፈተነ መሓንቆ ፕሪቶሪያ ክብል ጀስቲስ አፍሊጦም ሰራዊትን ሓይልታት ጸጥታን ትግራይ ከም መሳርሒ ብምጥቃም በኃይል ስልጣን ንምምንዛዕ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ፈተነ ብትሪ ከም ዝኾነን ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ ምሁራትን ሰሙያን ትግራይ ጀስቲስ አጠንቂቖም ንውዕል ሰላም ፕሪቶሪያ ብሓደጋ ዘወቱ ዝኾነ ይኹን ዝውሰድ ስጉም ተመልኪቶም ጀስቲስ ኣብ ዘውፅኦ ናይ መጠንቀቕታ መግለጺ ኣብ ፕሪቶሪያ ዝተኸተመ ስምምዕ ምቁራት ተጻብኦታት ኣብ ቀረባ ታሪክ ካብ መንጎ ዝተኻየዱ ቀተልቲ ኩናት ሓደ ዝኾነ ኩናት ትግራይ ዕልባት ክረክብ ዝገበረ ስምምዕነት ምዃኑ ብምዝኽኻር ምፍሳስ ደም ደው ብምባል ንህዝቢ ትግራይ ብሓፈሻ ድማ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ተስፋ ዝሃበ ስምምዕነት ክብል ገሊጽዋ እቲ ስምምዕነት ሙሉእ ብምሉእ ብምትግባርን ዘላቒ ሰላም መደላድል ኣብ ምፍጣርን ብቐጻልነት ሓበራዊ ናይ ተግባር ስጉምቲ ዝጠልብ ኣገዳስን ተመራፂ መንገድን እዩ ዝበለ ጀስቲስ ኩሎም መዳርግቲ ኣካላት ድማ ነዛ ብምፍጻም ተወፋይነት ክልዎም ከም ዝግባእ ገንዚቦም ኣብዚ ቀረባዋን ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ምዕባለታት ኣዝዩ ከም ዘተሓሳሰቦ ዝገለጸ ዓለም ለኸ ማሕበር ምሁራትን ሰሙያን ትግራይ ጀስቲስ ከምቲ ኣብ ዝሓለፈ ግዜያዊ ምምሕዳር ዝተገብረ ግዜያዊ መንግስቲ ብሓይሊ ይኹን ብምፍራሕ ንምእላይ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ፈተነ ንስምምዕነት ሰላም ፕሪቶሪያ ብከቢድ ኣብ ሓደጋ ዘወቱ ንትግራይ ድማ ዝያዳ ናብ ዝዓመቐ ፖለቲካዊ ምብትታን ዘምርሕን ናብ ዕጥቃዊ ግጭት ከእትዋ ዝኽእልን ክብል ኣጠንቂቖም ጀስቲስ ኣብ መግለጺ ሰራዊትን ሓይልታት ጸጥታን ትግራይ ከም መሳርሒ ብምጥቃም ሓይሊ ስልጣን ንምምንዛዕ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ፈተነ ብትሪ ኮኒኑን ኣጠንቂቐን እዮም ጀስቲስ ነቶም ከም ሕብረት ኣውሮፓን ኤምባሲ ዩናይትድ ኪንግደም ወይ ድማ እንግሊዝ ዝኣመሰሉ ዓለም ለኻውያን ትካላት ብዛዕባ ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ዘተሓሳስብ ምዕባለታት ዘውፅዎ መግለፂ ናኣዱ ዘቕረበ ኮይኑ ካልኦት ብፍላይ ድማ መንግስቲ ኣሜሪካን ሕብረት ኣፍሪካን ከምኡውን ኣብ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ዝነበሩ መንጎኛታትን መዳርግቲ ኣካላትን ዝኾኑ ኣካላት እውን ብተመሳሳሊ ስጉምቲ ክወስዱ ዝተላበዎ ኮይኑ ኩሎም መዳርግቲ ኣካላት ብኣድማ ዒዘትን ኣተጋብራ ንፈላለዮም ክፈትሑ ጻዕሪ ተቕሪቦም ጀስቲስ ንዝሓለፉ 8 ዋርሕ ምስ ኩሎም ተጋሩ መዳርግቲ ኣካላት ዝምልከቶም ክኢላታት ከምኡውን ምስ ኣባላት ማሕበረሰብ ዲፕሎማሲ ሰፊሕ ምክክር ብምክያድን ምዚ ጎናጎን ድማ ትግራይ ካብ ዝኣተወቶ ፖለቲካዊ ዕፅውነት መዋፅ መንገዲ ንምንዳይ ብክኢላታት መጽናዕት እናካየደ ከም ዝጸንሐ ዝገለጸ ኮይኑ እቶም ዝተኻየዱ ምክክራትን መጽናዕትን መሰረት ብምግባር ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ብምሉእነት ብምትግባር ቢልካ ኩሎም መዳርግቲ ኣካላት ተጋሩ ናብ ሓበራዊ መድረኽ ዘምጽን ቅድሚት ዘሳግር ሰላማዊ መንገዲ ንምሕንጻጽ ዝዓለመ على ملا تجراي متصوع مدلوات بمززام كم دركب فليط الله ካብ ኣዘስቲ ሰራዊት ትግራይ ሓደ ዝኾነ ጀነራል መንግስት ፌደራል ብምጥንቃቅ ቅድሚ ክረምቲ ኩናት ክንከፍትና ክብል ተሓንዮም ብልጽግና ንምውጋድ ድልዋት ምዃኖም ኣብ ቅድሚ ህዝቢ ዝገለጸ ጀነራል ህንፃ ወልደ ጀወርግስ ኩሉ ኣብ ቀረባን ክውዳዩ ተጸቦይና ክብል ተደሚጾም እዚ ምፍራሕ ናይቲ ጀነራል ኣሜሪካን ሕብረት ኣውሮፓን አንጻር ኩናት ኣብ ዘጠንቀቃሉ ዘሎ እዋን ዝተሰምዐ ፖለቲካዊ መራሕትን ወተሃደራዊ ኣዘስትን ሕወሓት ኣብ ልዕሊ 4 ኪሎ ዝገብርዎ ምፍራሕ ዝቐጸሉ ኮይኖም ኣብዚ ቀረባን ካብ መራሕቲ ሕወሓት ሓደ ዝኾነ ኣዲስ ኣለም ባሌማ كل دلواتنا لوجستيك كدالينا لنا مسفانون شعبيان حيلنا أتصامدنا لنا كبل مقلاط ذكريم حزر محادة كاب وتهدرو عزز تحو حد زخونة برغادي الجنرال هنتاول لجورجس بلتقنان مسعر دلواتنا يلولهم الجنرال أبزهاب ومبرهي كل توديو زخونة سبك تراتر يبولن كبل تحنيم الجنرال بكللاو مرساس مسرتن بزحات مسواتي كفيلوم لزبولن منقس حوحات مملا سناهلونا قداي مخانقاليتشم تنخلت عام زغطل دماوكينات مريتن مملا زيكونس بكلتنت بيشو منت مليون هزب استمرت منقسي نمملاس منبار بمحبار بتخوينات استات 1 مليون 700 زبل بحالا نتقوام 1 مليون 700 زبل نقدفهم أشحات تقتيلهم يوم كبل تسمعهم اتبحوحات زمرح منقسي موسوات زغفلنا لمنقسينا بنور نمملاس ملؤ دلونت لنا كبلت جنرال قليتهم بتوسخي سمم مع بريتوريا دحر حزهلو كم زي كونه قليتو كاب زندحر ندحريت كملس الزغل حيللن فيدرال منقسي بتسمم مع بزبل مسمس نتقراي مقاقلو لبنفال كسيسهم الجنرال نتقراي تقليمهم بزبولهم حيلتات مس فيدرال منقس وقنوم نمرحة حوحات نمتقع الشواشو بلو كبل كسيسهم مرحة حوحات علامة يقبرون لهم مثل زلو بنتقع من قصاص كم زي كالو عبيت مرحة تودب درو كحبون كتنقعون كم زجمر ملاخيتهم الجنرال كاب زحلف كينات سمهرنا داق ما يوق انت تلع لكم قدم بقليل ايدنا ينهبني نايلهم منقس حوحات بمملاس يغزانا ودينا لنا بمفال بتمساسال وفري اتم وتهدرو عززتي اتغزال سقومتي بهراو ربحة تقراي محلاو مخان قليتهم أمريكا بتقرأ كبير حرقة كم زنسلالو فليتا
ኣሜሪካዊት ሴናተር ኣብ ትግራይ ሓዊሳ ብሰለስተ ክልላት ኢትዮጵያ ክሳብ 3.1 ሚልዮን ህዝቢ ኣብ ሓደጋ ሰብኣዊ ቅልውላው ከም ዘሎ ጠንቀቃ ኣብ ኩናት ዝተሃሰዩ ክልላት ዓፋር ኣምሓራን ትግራይን ሚልዮናት ዝቁፀሩ ሰባት ቀንዲ ምንጭ ሓገዝ ምግቢ ዝኾነ ሓበራዊ መደብ ህፁፅ ስርሒታት ብሰንኪ ምቁራፅ ምወላ ኣሜሪካ ክዛዘም ምዃኑ ሓንቲ ሴናተር ኣሜሪካ ኣብ ክልል ትግራይ ሰብኣዊ ዕንወት ከም ዘጋጥመ ጠንቀቃ ኣባል ኮሚቴ ርክባት ወፃኢ ሰኔት ጄን ሻሂን ንፀሓፍ ጉዳያት ወፃኢ ማርኮ ሩቢዮ ኣብ ፀሓፈቶ ደብዳበ ብዛዕባ እታ ኣብ ሰነ 2018 ክውዳእ መደብ ተታሒዙሉ ዘሎ ምወላ ምግቢ ስኽፍታ ገሊጻ ኣላ እዚ ህይወት ዘድሕን ሓገዝ ምግቢ ድሮ ሕፅረት ምግቢ ብሰፊሑ ኣብ ዝርከበሉ እዋን ብሃንደበት ክቋረፅ ከም ዝኽእል እታ ሴናተር ኣጠንቀቃ ብመሰረት እቲ بإيميل نبي أديس ستاندرد سلاخ دبداب بزكاتو تحبريتا سيناتر جين بسنكي مقدال مولان داقمة ودبا مدبات حاجز مقب أمريكان قول في مدبات حاجز مقب هيوت زدحنو أب سنة 2022 كود يوم ميلالام وشخاد ما بسنكي أب تقرأ استخايد كوينات على حد مليون وشتاو تمزابل تحويسو أبز حزوان كبير حصرة مقب زقات مم كساب سلسنة بحد مليون سباو قلولاو كرقات مم كم زخل تسبيت قبري لام بغند بكاتوليكاوي تاقلقلت رديت زتقبر حاوراو مدب هزوت صرحيتا ኣብ ሰሜናዊ ካብታት ኢትዮጵያ ማለት እውን ትግራይ ኣምሓራ ዓፋር ኣብ ጫናው ኩናት 2013 ክሳብ 2015 ብሚልዮናት ዝቁፀሩ ሰባት ተመዛቢሎምን ሓገዝ ምግቢ ዘድልዮምን ማእኸላይ ተራ ክጻወት ጸንሒላ ኣብ ሓምለ 2017 ኣብ ዝተኻየደ ዓብይ ናይ ስርሒት ለውጢ እቲ ወፍሪ ዓቕሙ ኣስፊሑ ኣብተን ክልላት ንዝርከቡ ብገምጋም 3.1 ሚልዮን ሰባት ንምድጋፍ ነቶም ቅድመ ሕዚ ብኻልኦት ጋባት ምወላ ኣሜሪካ ዝድገፉ ዝነበረ ሓዊሱ ኣብ ተዋን ሰበስልጣን ኣሜሪካ ነቲ ለውጢ ኣብ 2025 ጥራይ لعل 341 مليون دولار مولا كم استمدبن زيادة تخرتن استوادد نجابات قصل نزلوا حجز مغبي كهلو كم استجبرن غليصام يخون برزينا هيوت دحن وفري حازي اب حدغا كم زلو شاهين اطنقام إيران كلا يزور ذات زخون وطن كم زغربت تجليتهم إيران كل توارح تساجر نزلوا كينات دون مبال بمنجد باكستان حدش نايسم مع وطن كم زغربت وقع وكيل زينات هاجر إيرنا جليتهم إيران زغربت وطن كلا يزور ذات بقرات تتابع بمنجد باكستان أمريكا كم زبط حاوس شخوز جلست مع خن حبرتهم سبسلطان باكستان مع خن حبرتا CBS نيوز أب ذهب ومجلس ون تحبرتا كم استرجعت إزنجر بمسرة وقع وكيل زينة إيران زوج تبتاب إسلاماويت ريبوبليك إيران بحامس مشت نتحدش نايزة وطن مس أمريكا بزجبر ذات منجونينت تخيل نزلا باكستان ركيبا مهلا زت قصقينهم تحدش وطن نزت تقاللهم زرزر قدات بزملكت جن أبتب زغرب مبرهلن CBS نيوز زراربهم سلطان باكستان إيران حدش نايزة وطن قريبا مهلا زرقاقة قصقينهم أمريكا نتوطن تقبلا مهلا كوانت تجلت زاجد ترامب حجز زي مهلا إزنجر إيران كرم حزيز قريباتو زنبرتنا إسلام وطن قداي نيكلر نقول نكونزف كلاي زور ناي مجمرتا زتخا اب مقرات تصابون مخفات وشمت هرمز تراي كتكور زصوع منبار ذكر كوينم يخون بر بريزيدنت ترامب بتوتن بزي محغواسو كم زنصغ ذكرم ايران حدش وطن مغربا صعيب وابز حزوان كلتهم وغناتا بسم معك وصحي خليم زبل تسفا نبرخ يمص مهلاو استغلص خوين باكستان نتزتن معوات كل زكالا كتغبر كم تخلون سبسلطانات تهاجر مس CBS نيوز ابز غبر وزته غليصوم علوم فتواتنا كبراتن بيتسب بكل ميديا نساعة زحزنا محابريتاتات نتوم كتكتاتل ومزصنحكم يمثلوا نيرام نسنا مكتتالكم بممسغان نابز غصل بخالو تحابريتاتات كسام الراخب نمدلواتنا لايك شير نميديانا سابسكرايب بمقبار بيتسب بكل ميديا خنوم